روزے سے صدا آ رہی ہے مانگ ارے مانگ، روزے سے صدا آ صحبت صحاب المغفرت ونور قلوب اہل المعرفت الا اللہ محمد رسول اللہ وشرح صدور المؤمنین بنور اذکار لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ وسلسبیل انہار لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وعلى آلہ واصحابہ وخلفاء الذین فازوا الى اعلی الدرجات بکثرت اذکار لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، خصوصاً على اولہم امیر المومنین ابی بکر الصدیق التقی اسبق باقرار لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، وعلى عادالہم امیر المومنین عمر النقی بفیضان انوار لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، وعلى احلمہم امیر المومنین عثمان الزکی جامع اسرار لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، وعلى عالمہم امیر المومنین علی الرضی قاطع الکفار بذوالفقار لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، وعلى الامامین الامامین السعیدین ابی محمد الحسن و ابی عبداللہ الحسین الذین محبتہما موجب النجات من العذاب العلیم کاشفی استار لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، وعلى امہما سیدۃ النساء فاطمة الزہراء بأزہار لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، وعلى الستة الباقية من العشرة بباشرة المصطفى وعلى المهاجرين والأنصار وعلى كل من استقر بإقرار لا إله إلا الله محمد رسول الله شفيع في الحشر لا إله إلا الله محمد رسول الله ونور على الصراط لا إله إلا الله محمد رسول الله ونجاة من النيران لا إله إلا الله محمد رسول الله ومكتوب على باب الجنان لا إله إلا الله محمد رسول الله ومكتوب على باب الجنان لا إله إلا الله محمد رسول الله ومفتوح باب الرحمة على المؤمنين ببركات لا إله إلا الله محمد رسول الله أن أرواح المؤمنين والمؤمنات تنادي في كل يوم وليل يا رحمن لا نطلب أن تحشرنا ساعة حتى نقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم اغفر لجميع من قال لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم اغفر لجميع من قال لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم اغفر لجميع من قال لا إله إلا الله محمد رسول الله بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم إنه
تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم يا أيها الناس ثبتوا قلوبكم بالطاعات وصلوا على محمد المصطفى صاحب الشفاعات اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بدد من صلى وصام اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بدد من قاد وقام وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى كل ملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أيد الإسلام والمسلمين اللهم أيد الإسلام والمسلمين اللهم أيد الإسلام والمسلمين اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم تعادلوا عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأعظم أكبر